اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايبه لكم النهارده بقى وصفة خطيرة جدا للهدوم البيضاء والغسيل بتاعك. حاجة كده عسل، هتخلي الهدوم البيضاء بتاعتك وانت بتنشرها كده او بتغسليها بجد هتنور، وهتخلي كله بيسألك انتي ازاي الهدوم البيضة بتاعتك كده منورة كده وبيضة، وبجد تحفة جدا. حاجة كده جميلة جدا بأسهل طريقة عندك، بمكونات ان شاء الله هتكون موجودة عندك في البيت وهتكون سهلة جدا. تعالوا نشوفوا انا عملت الوصفة دي ازاي. معايا لتر من المية، معايا لتر من المية، ازازة الحاجة الساقعة العادي اللي هي الرتل، انا مليتها مية زي ما انتوا شايفين كده، رتل واحد من المية. تعالوا نشوفوا بقى، هنمشي خطوة خطوة وهنعملها كده قدامكم خطوة خطوة، وان شاء الله بجد النتيجة بتاعتها هايلة جدا. والخطوة التانية معايا نشا، انا هحط كده 4 معالق من النشا، يبقى انا حطيت لتر من المية واحط 4 معالق من النشا زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. حطيت كده بقى الايه النشا، ابدا بقى ادوب النشا كويس جدا، لازم ادوب النشا كويس جدا زي ما انت ما شايفين كده. ندوب بقى النشا طبعا منعم جدا للاقمشه، وبجد حاجه كده جميله جدا، ما تخافيش، بيديكي كده النعومه وبيديكي كده للاقمشه بتاعتك تبقى ناعمه وحاجه كده روعه. ادي النشا لازم ادوب النشا كويس جدا. تعالوا نشوفوا الخطوة التانية. انا معايا كده بطاطس، دول معلقتين او معلقة ونص، لا معلقة ونص من البطاطس اللي هي القشر، مش البطاطس اللي هي السايل. انا جايبه زي ما انتوا شايفين كده البطاطس كده، جايبه معاكم معلقه ونص من البطاطس. احط بقى فيها شويه كده من الميه، يعني يجي كوبايه كده من الميه بتاعت الشاي العاديه خالص، علشان ادوب فيها البطاطس. طبعا البطاطس وانت بتحط له الميه وبتقلبيه بيبدا معاكي يطلع كده ريحه كده مش الطف حاجه، وبيسخن معاكي. يعني انت لو جيتي شلت الطبق هتلقاه سخن عادي، مفيش اي مشكله. بدوبه وبروح حطاه على طول على على الميه اللي فيها نشا، وافضل اقلب كده. طبعا هتلاحظي لما انت بتقلبي هيتقل معاكي وهيبقى بجد تحفه جدا. شوفوا القوام بتاعه عامل ازاي، تقل كده معايا زي ما انتوا شايفين كده، بيتقل معاكي وحاجه كده اللهم بارك عسل. تقل معايا كده زي ما انت ما شايفه كده يا قلبي، بيتقل معاك وبيبقى روعة جدا، حاجة كده عسل بجد، حاجة كده هايلة. طبعا انتوا تقولوا النشا والبتاع، لا ما في بطاس الهدوم بتاعتك هتنضف وهتبقى بجد حلوة. وهي قلبي افضل بقى اقلب كده زي ما انت شايفة كده يا قلبي، لازم نقلب كويس جدا وادوبه كويس جدا. انا جبت كده اي حاجة عندك تاني احط فيها كده كوباية كده من المية، كوباية عادي ومعايا كوباية من المسحوق الغسيل العادي. ده طبعا انا كنت النهاردة مستخدمة اوكسي. كوباية كده من المسحوق الاوكسي، اي مسحوق عندك اريال بقى، اي مسحوق عندك حطي. انا بصراحة متوفر عندي المسحوق الاوكسي، حطيت كده كوباية من المسحوق الاوكسي، وحطيت كده كوباية من الكربوناتو. ادي الكربوناتو زي ما انت شايفه كده. واي معطر عندك بقى حطي، عندك دوني اي معطر عندك حطي كده، يجي نص كوبايه كده، هتديلك الريحه في حته تانية وبجد هيبقى معاكي تحفه جدا. حطيت كده نص كوبايه من المعطر الدوني، قصدي المعطر ده مش دوني. انت لو عندك اي معطر عندك حط كده نص كوبايه. وحطيت كده نص معلقه من الملح، نص معلقه من الملح. انا كده حطيت مسحوق، وحطيت كربوناتو، وحطيت معطر، وحطيت ميه، وحطيت ملح، وادوب كويس جدا علشان احطه على الخلطه اللي احنا عاملينها الاول. طريقتها سهله جدا، اسهل طريقه والله، تخليك الملابس بتاعتك كده تنور، وبالذات الابيض تخلي الابيض بتاعك منور كده وقمر.
افضل بقى ايه اقلب كده زي ما انت شايفه يا قلبي كده. لازم ادوب ايه كويس جدا عشان المكونات كلها تيجي مع بعض. ادوب بقى ايه كده كويس جدا يا قلبي. افضل بقى اقلب. اسهل طريقه والله غسيلك كده هينور وادعيلي. طريقتها سهله جدا، طريقتها بسيطه جدا، حاجه كده اللهم بارك عسل. هقلب بقى زي ما انت شايفه كده. طريقته سهله جدا. ادي شوفوا التقل بتاعه حاجه كده عسل. وشوفوا تقيل ازاي وشوفوا قمر ازاي. تحطي بقى كده شويه في الغساله يخليلك الغساله بتاعتك ايه قمر، ويخلولك الغسيل بتاعك ايه عسل. ادي التقل بتاعه حاجه كده اللهم بارك عسل، وحاجه كده اللهم بارك انت عاملاها في البيت جميله جدا. تخلي الغسيل بتاعك ان شاء الله باذن واحد الاحد هتخلي الغسيل بتاعك ينور. ادي شوف التقل بتاعه حاجه كده عسل. ما تنسيش بقى يا قلبي ان عجبك بقى الفيديو ما تنسيش يا قلبي تدوسي لايك وتدوسي اشتراك. اهو يا قلبي شوفوا التقل بتاعه. شوفوا بينزل ازاي. حاجه كده جميله جدا، حاجه كده قمر، حاجه كده اللهم بارك عسل. ده اسهل طريقه هتخلي الغسيل ان شاء الله باذن واحد الاحد تخلي الغسيل بتاعك ينور. يلا باي باي.